السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا في قناة يوتيوبيا. في ظل تفشي فيروس كورونا المستجد حول العالم، يبقى لدى الكثير بعض الأسئلة المهمة، ولعل من أهم هذه الأسئلة هو سؤال عن كيفية انتشار المرض عبر الهواء. ومن هذا المنطلق ننقل لكم أحدث الأبحاث العلمية التي قام بها مجموعة من العلماء في فنلندا، والتي أسفرت عن عمل نموذج ثلاثي الأبعاد يوضح كيفية انتشار الفيروس من خلال جزيئات متناهية الصغر، حيث يسعل شخص مصاب أو يعطس أو حتى حينما يتحدث. ويبرز النموذج المصمم ماذا يحدث حين يسعل المصاب بكورونا في ممر بين الأرفف مثل تلك الموجودة في المحلات التجارية. كما يكشف العلماء أن الجسيمات التي تحمل فيروس يمكن أن تبقى في الهواء لفترة أطول مما كان يعتقد في السابق. ويظهر النموذج انتشار الجزيئات الرذاذية من عصة أو سعار الشخص بعيدا عن منطقة تواجده، وانتقالها عبر الهواء بين الأرفف والممرات، حيث نقل موقع سكاي نيوز البريطاني عن الباحثين قولهم: النتائج التي توصلنا إليها تؤكد على أهمية تجنب الأماكن الداخلية المزدحمة خلال جائحة كوفيد-19. وقال فيل فورينين الأستاذ المساعد في جامعة ألتو في فنلندا: يمكن لأي شخص مصاب بكورونا أن يسعل ويبتعد، ثم يترك بعد ذلك جزيئات صغيرة للغاية تحمل الفيروس. حيث أضاف: الجسيمات الصغيرة للغاية لا تسقط على الأرض، ولكنها تتحرك مع التيارات الهوائية أو تبقى في نفس المكان. بعد ذلك يمكن لأي شخص مر من تلك المنطقة أن يلتقط الفيروس. هذا يعني أنه من الضروري تجنب الأماكن المزدحمة والمغلقة.